السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في حلقة جديدة من قناة عزيز. إذا اليوم غنكملو داك التمرين اللي بديناه، هذا ليكزام اللي بديناه في الفيديو السابق، اللي هو اكزام ديال 2015 ديال الراتراباج. إذا عندنا التفاعل وقمنا بإنجاز مجموعة من الأسئلة من واحد حتى لستة، حتى لخمسة، حيت قلنا بلي انه خاص التمبيراتور تزاد. اذا دابا خاصنا ندوزو لستة. اذا ستة كيقول لك ونابليكون لا لوا دو فان هوف، بتطبيق القانون ديال فان هوف كالكولي لا كونستانت ديكيليبر كابي ا 273.15 كلفن. هنا قال لك حسبوها في 298، دابا قال لك حسبها في 273 كلفن. اون كونسيدير لابروكسيماسيون ديلينغام vérifié entre 273 et 298. l'approximation ديلينغام كتقول بلي انه ديك دلتا اش دو رياكسيون ولا دلتا جي ولا دلتا اس نو ديبون با دو لا تمبيراتور. اذا نحبسوا الفيديو وحاولوا تجاوبوا وعاد تابعوا معي الجواب ان شاء الله. وقفنا حصة الفايتة، فيديو الفايت، أن التفاعل من ان دو زائد 3 اش دو زو تحول إلى ان دو زين اش 3. حسبنا دلتا اش دو رياكسيون ستاندار، دلتا اس دو رياكسيون حسبناها، دلتا جي دو ستاندار دو رياكسيون حسبناها، كابي حسبناه. وقلنا بلي أنه في السؤال 6 عندما تكون التمبيراتور، ملي كنقصو التمبيراتور وكيكون بريسيون كونستانت، فإن هذا هو السونس ديال الايفولوسيون. اذا عندنا لا لوا ديال فان هوف هي اللوا ديال فان هوف كيقول بلي انه دي ديال ان كابي سور دي تي كيساوي لنا دلتا اش دو رياكسيون ديال تي سور ار تي او كاري. و غنابليكو ايضا لابروكسيماسيون ديال انغام. لابروكسيماسيون ديال انغام كيقول لك بلي ان دلتا اش هنا بعدا دلتا اش دو رياكسيون دو تي ne dépend pas, ne dépend pas de la température, ne dépend pas de T. إذن هذا مفيهش température، إذن يمكن لي ندير تكامل ونخرج هذا كونستانت، اعتباره كونستانت، نخرج من الانتيغرال. إذن ديد إلين ديال كابي كيساوينا دلتا اش دو رياكسيون sur R l'intégrale ديالها تي او كاري دي تي. نحسبو دابا الانتيغرال هنا عندنا من كابي ان حتى لكابي دو. وهنا عندنا من نعتبر هاد كابي ان هو اللي قالنا نحسبوه، كابي دو هو داك اللي حسبناه هو هذا. اوكي، وهنا عندك تي، من تي ان نعتبرو تي ان هي ديال 273 كلفن، تي دو هي 298 كلفن. نحسبو دابا الانتيغرال، غادي يعطيك إلين ديال كابي دو موان إلين ديال كابي ان كيساوي لينا هذا منفيهش طومبيراتور، هذا منفيهش طومبيراتور، نخرجهم على برا، غيبقى لينا ان سور تي او كاري. كنعرفو بلي ان الانتيغرال ولا الدالة الأصلية ديال ان اكس او كاري ديال اكس هي موان ان سور اكس، معطى رياضي. إن تبقى ليك هنا موان دلتا دو رياكسيون اش دو رياكسيون ستاندار سور ار فوا تي فوا 1 sur T1 moins 1 sur T2. إذا كنقلبو عليه حنا كما قلنا أنه إلين ديال كابي ان، إذا إلين ديال كابي ان يتيكال
عاد إلين ديال كابي دو زائد دلتا اش réaction standard sur R fois 1 sur T2 moins 1 sur T1. دابا بقى غير التعويض، غتعوض غتلقى القيمة ديال إلين ديال كابي ان. إذا كابي ان هو الإكسبونونسيال ديال هادشي كامل، و إكسبونونسيال ديال الأولى في إكسبونونسيال ديال الثانية، نعطيك كابي مضروبة في إكسبونونسيال كابي مضروبة في إكسبونونسيال ديال الثانية هادي ان sur T2 moins 1 sur T1 sur R. غتحسبها غتلقى بلي أنه كابي، دابا ملي نعوضو هاد القيم كاملين غنلقاو بلي أنه كابي ان كيساوي لينا 3.31 في 10 أس 16. هذا هو كابي ان. هذا كابي ان ديالنا. دابا ندوزو السؤال رقم 7 كيقولي كومباري لي فالور دي كونستانت كابي 273 اللي حسبناه دابا و كابي 98 اللي حسبناه في السؤال رقم 4 et vérifier alors le sens du déplacement de l'équilibre lorsqu'on provoque une diminution de t. دابا قارنوا هاد الجوج وقولوا لي فين هذاك l'équilibre فين كيتديبلاصا، واش هاد الجي ولا هاد الجي، واش هاد الجي عند هادو ولا عند هادو، شنو السونس، واش هذا للفوق ولا هذا لتحت. دونك في الفيديو جاوبوا تبعوا الشرح معايا. بالنسبه للسؤال 7 عندنا حسبنا لي كونستانت ديكيليبر كابي عند 298 وعند 273 كلفن. حسنا هاد لا جوج لي فالور وكيبان ليا بلي انه هنا 10 أس 16 وهنا 10 أس 15، اذا الثانيه كبر من الاولى. اذا نكتبوها هنا كابي 298 الصغار من كابي 273 هي هذه اصغر من هذه. اذا مازال كتذكروا الفيديو الاول قلنا في السؤال رقم 5 انه الا كان عندنا طومبيراتور كتنزل بريسيون كونستانت، خاصها الطومبيراتور طلع داكشي اللي نقصناه خاصك تطلع ليه باش تولي هذيك العلاقه بي في ايكال تي صالحه، حيت هاد بي في ايكال تي كتكون صالحه فقط في ايكيليبر ماشي في جميع النقط في ايكيليبر. اذا خاصها تطلع المهم خاصها تطلع. اذا هادشي اذا التحول غنمشي في السونس ديال الانتاج. المهم ان 2 زيد ليه 3 2 غيعطينا 2 ان اش 3. غنمشي في هذا السونس ماشي في العكس ديالو، حيت هذا هو اللي منتج للحراره. قلنا انه اكزوتيرميك، وعلاش؟ لان دلتا اش ديالو صار مسيح. اذا هاد المعطيات كلها كاينه في الفيديو السابق. اذا دابا خصنا نبينوا هذا الشيء، خصنا نبينوا بلا انه هذا هو السونس ينطلق من كابي. دابا عندنا كابي مثلا اعتبروا معايا ايغريك ولا اف ليكس احسن. اف لي واحد كيساوي مثلا 0، اف لي جوج كتساوي -1، اف لي 3 -2. هاد الفونكسيون واش التزايد ديالو تناقصيه علاش؟ عندنا 0 -1 -2 يعني غاديه هكا، يعني غاديه بحال هكا. و هي نفس الشيء بالنسبه لكابي عند 273 قلنا انها اكبر من كابي عند 298. فهمتوا هذه؟ كابي عند 298 شكون اللي كبير؟ واش 298 ولا 273؟ 278 اللي كبير. شكون اللي كبير هنا، جوج ولا واحد؟ جوج اللي كبير واخده فيه
ولينا واخدة فيه قيمة أصغر من هداك اللي صغير. بما أن هذا كبير على هذا، إذا هاد فونكسيون كابي تناقصية. طبعا كتستنتجها من دلتا اش يتوصل صفر. إذا هاد كابي عندنا تناقصية. اش كتعني؟ يعني شحال مزدنا في الطومبيراتور كابي كتنقص ديغرام ديالها بحال هكا. فهمتو؟ هذا هو الديغرام ديالها، كابي كتنقص كل ما زدنا في الطومبيراتور، ولا بحال هكا. المهم بحال غير وصل الفكرة وصافي. إذا هاد كابي كتنقص كل ما زدنا الطومبيراتور. كاب اش كتعني؟ كابي هي الضغط ديال البرودوي على الضغط ديال الرياكتيف، ياك؟ اذا كابي كتنقص. اش يعني هذا الشيء؟ كيعني بلا ان الرياكتيف كيتزادوا. ياك باقي متبعين معايا؟ قلت لكم بلي انه لازمنا الطومبيراتور بي كتنقص. هادشي كيعني بلا عدد الرياكتيف كينقص. هادشي كيعني بلي انه المسار ديال هادي هو هذا. مخالف للمسار الاول. اذا هادي في الطومبيراتور كتزاد. فهمتوا معايا؟ الطومبيراتور كتزاد. ركزوا على هذه مزيان. حنا شنو درنا هنا؟ قلت لكم ان الطومبيراتور كتنقص بريسيون كونستانت. اذا الى نقصنا الطومبيراتور، ها هو الديغرام اللي رسمنا دابا، هذه كتزاد. ولكن مشينا في عكس المسار، عكس المهم عكس المجرى ديال هاد تي، فان كابي غتزاد. اذا الى نقصنا تي كابي غتزاد. كابي غتزاد كيعني اش؟ كيعني ان بي دو برودوي غتزاد اوغمونط. اذا هذه هي هذا هو مسار ديال ولا تفاعل. المهم مسار ولا سميتو ديال التفاعل ديالنا. وان دو زائد 3 اش دو كيعطينا ان جوج ان اش 3 الى نقصنا الطومبيراتور. ركزوا عليها مزيان. هذا السؤال ديال كومباري و ديموناسيون ديال تي، قلنا انه غنمشي في هذا المسار الثاني اللي لتحت. اذا هنا غنحبسو ان شاء الله الفيديو المجيد حتى هو اللي غتشمل على شي كويستيونات. هاد الكويستيونات اللي تبعنا كاينه 8 و 9 و 11 ان شاء الله. اسمحوا لي حيت الوقت حيت في الفيديو ما يمكنش نفوت فيه 15 دقيقه، و كنعتذر منكم. والى فيديو لاحق ان شاء الله. ما نساوش تشتركوا اللي مازال مشترك في القناه ديالي، وديروا لايك للفيديو الى عجبكم، ومسيره موفقه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.